السلام عليكم اخوان، كنتمنى انكم تكونوا بخير في احسن حال. المهم كيف ما كتشوفوا، voilà، فهمتي، راكم معنا في الكوزينه، هادشي يبقى هو هذاك. جميل، OK. هذا غادي يكون نهار 3 في السيمانة الثانيه، يعني 7 8 9. هذا ان شاء الله بحول الله هو النهار التاسع. بالنسبة لل poids، ها هو يطلع هنايا، الحمد لله، تيطلع وتيهبط، حنا كنتيستيو، OK، غادي مزيان. حاليا غادي نوجد ال repas اللي عندي بخصوص زعما اللي خصني ناكل قبل la salle، من مورا la salle، الى اخره. بوطا شعله باش ما نضيعوش هادشي. عندي هنايا مقيله، عندي هنا زويته بلديه، OK، زويته بلديه. غادي نحاول نعبر هنايا واحد تقريبا 20 غرام، 20 غرام تقريبا، ونطيب بها هي نيت. OK، جاتنا واحد 22 غرام. كنديرو بحال هكا، كندهنو هنايا، OK، الدهن مزيان، تبقى الدهن، OK، راه مزيانه. وشنو؟ voilà، بالنسبة للخضيره، déjà اصلا عندي مسلوقة اللي هي بطاطا، قرعه، خيزو، sauf que هو فاش غادي نولي من la salle غادي نسلق هاد البطاطا هادي، هي واحد 400 غرام، OK، غادي نسلقها وغادي نكون هكا كملت le taux ديال الكربوهيدرات ديالي تقريبا. OK، اليوم عندي حصة ديال الفخاد، فهمتي، واليوم ان شاء الله كنظن الله اعلم غادي ندير ال trépied، puisque كنت كنحط التليفون كنصور به في الارض، كنلقى صعوبة لحقاش كيكون تيدوز الانسان ما كيشوفش التليفون الى اخره. اش ندير؟ غادي ندير ال trépied، نعم سيدي، وغادي نرجعوا ل 2015 وراك عاوتاني تصور. اللهم بارك، هاد ال motivation ما خداماش. OK، نقصوا من الهضرة شي شويه. الموس موس موس، voilà، ها موس باش انه غادي ندير الدجاج ديالي. OK، déjà عندي اصلا الدجاج déjà واجد، sauf que غادي نقطعو الميكا، نحلو الميكا، نحطوه في المقيله. voilà، هاد الزويته هادي اللي كاينه هنايا محسوبة بين قوسين، محسوبة هي اللي غادي ندير فيها الدجاج، محسوبة هي نيت غادي نشلض فيها ديك الخضيره اللي عندي مسلوقه، وهكا غادي يكون دخلت le taux ديال الكربوهيدرات. OK، شوية ديال هكا، نزيدو عليها شوية ديال الربيع، مسحونه شي ناس بالربيع. voilà، déjà قطعناه، هو سبابي في هاد الصباع هذا. OK، كنا تنقطعو حنا نزول الطفر واللحم، اللهم بارك. شوية د الربيع، OK، خلاص. بالنسبة للعطريه، العطريه راه ما فيها لا calories لا والو. غادي ناخذ واحد العطريه déjà كاينه هنايا ديال الدجاج مخلطه، ندير شويه. OK، غتبقى ليا الملحه، راني داير شوية فيه ديال الملحه، صافي، حتى من بعد فاش يطيب غندير فيه الملح. OK، صافي، كيجيبو بحال هكا، voilà، شوية هكا، نزيدو عليه شوية ديال الماء. عرفتي دايرين بحال دايرين شويشه، شوية ديال الماء بحال هكا، وغادي نغطيوه ونخليوه هكا كيطيب même pas تقريبا واحد 10 دقائق، 8 دقائق، طيب فتي زوون. طاطا اصلا déjà كاينه مسلوقه، خيزو مسلوق، كرع مسلوقه، شوية المليح وكمون من الفوق، un bon repas مزيان. هادشي قبل la salle. من مورا la salle شنو عندي؟ عندي، نعم سيدي، نص بنانه. OK، حاليا راني ضربت واحد 10000 خطوه، خطوات تسالاو. عندي نص بنانه، déjà كليت نص قبل ما نخرج. تكون عندي شوية د الملحه، créatine، shake ديال ال whey فاش نخرج من la salle، وال repas اللي غادي ناكل فيها بطاطا ودجاج، و voilà، هكا النهار كيمشي. كان عندكم اي لعيبة كيف ما كان النوع ديالها، شنو تبغيو تزيدوا تعرفوا مثلا في اطار هذه الرحله، خليوها لي في commentaire. غادي مزيان، تقدر plus ou moins تكون ما كتبانش ليكم، ولكن انا كتبان ليا. OK، كتبان ليا. صونات الساعة وهي تقطع لنا كاميرا. الشهر الاول يدوز، غنبارطاجي معكم ال before وال after فاش يدوز الشهر، فاش دوز 4 السيمانات. يدوز الشهر الثاني، نوريكم ال before الشهر الاول، الثاني، في البدو فاش بدينا الشهر، فاش سالينا الشهر الاول، فاش سالينا الشهر الثاني. الشهر الثالث الا وهو غادي تكون ان شاء الله بحول الله دازت ال période كلها، سنبارطاجي معاكم كلشي. دابا حاليا غادي نستاكا تاك سباكا تاك. OK، ما كاين حتى شي حاجة غادي نقول لكم من غير انه شوف، اي حاجة اللي positive بالنسبة ليك انت كشاب، يعني واحد الانسان في العشرينات ديالو، انا راه في اواخر العشرينات، فهمتي، انا كنطلع على 30 ان شاء الله بحول الله. اي حاجة كديرها، بسم الله، توكلت على الله، حني راسك، خدام. ماشي وقيته ديال انك تجي عملية ديال distraction، ديال الملهيات تدورهم بك. فاش نقول الملهيات، يعني شي حاجة غادي تلهيك على ال développement personnel ديالك. OK، تهلا في والديك، كون مع الله، الله سبحانه وتعالى غادي يكون معاك. خدم على راسك وحاول انك تكون مزيان مع راسك، مع الله سبحانه وتعالى، مع راسك، مع الناس اللي دايرين بك. هكا غادي كديفلوبا كديفلوبا. Right person او الشخص المناسب غادي يجي في الوقت المناسب عند الله سبحانه وتعالى. انت كدير اللي عليك، انت راك غادي، انت كدير اللي عليك. الشخص المناسب يجي في الوقت المناسب من عند الله سبحانه وتعالى في l'environnement المناسبه. فما تحاولش انك تسرع ال process، okay؟ بحال الا عندنا حنايا واحد الدجاجة كطيب، باش تكون بنينه كطيب تقريبا على نص ساعة في الطاجين الى اخره. انت شديتيها وبغيتي طيبها في 10 دقائق، فين بغيتي طيبها في كوكو. نفس الدجاجة ولكن ماشي نفس l'environnement. ضغطتيها باش تخرج واحد الحاجه. الضغط كينفع في شي حوايج وما كينفعش في شي حوايج. هادشي اللي كاين. تشوفكم ان شاء الله في الحصة ديال الفخاد مع سيدي، وغادي ندي معايا ان شاء الله ال trépied غادي ندير. Et voilà، غادي تكون هذه هي اخر حاجه، ال shake ديال الايزو اللي ديال الشوكولاط، نص بنانه اللي قلنا قبيله. التليفون ضاع، ديروا like. السلام عليكم.